تزوجت الاول عودت، زوج ثالث قال لك تزوجي تدخلي للدار، زوج ثالث رابع خامس. واو ابا ندخل كيش شندير شندير؟ صاي دروك غادي نقول لك انا شندير، دروك غادي نخشن راسي. ها انا ما خاصنيش ندخل نطلق روحي نبات نسكن عندكم، انا خاصني كي نتوحش امه ندخل نشوفها. هذه هي، كي نتوحش امي نكون برا تبان لي على قهوة في الدار ندخل نتقهوى في الدار. غادي نديرها ودوي دفلوا عليا وما نديرهاش. ما خاصني اللي يصرف عليا، ما انا نصرف على ربهم كيما دايرة. المهم انا بدراهمي. دروك راه كاين العرض كي درنا تفاهموا بالقدوه ولا نهيجوها نشعلوا في ربها النار. الناس دروك الناس تشوفك في روتاش تقول لك صح سمعوني غاية، بالك راني غالطه خوتي ياك. دروك الناس تعرف بلي اختك فلانه، هادي jamais شفناها مع اختها، تعرفي قال لك لقاتها معاها عليها ما تهضرش معاها. واه هالهضره الاولى هذه غير تاع اختي الزوجة، هذه ما نهضروش على بلي انا ما عنديش زهر في الخوت، هذه ما نهضروهاش.